السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. امسية طيبة على الجميع. ولت ندير لكم live. اليوم قررنا نديرو فيديو. هاد اليوم راني شوية مريض، هذيك هي قلت ندير لكم فيديو باش ما نقطعوش العلاقة اللي بيناتنا، بيني وبينكم خوتي. دوك نروح نجهزو عشاء الغنم كيما موالف. موالف نديرو live، الناس اللي تحضر ال live تاعنا راهو مع بعض. انا نوكل الغنم. بسم الله. نجيبو سطل اللي مولفين نخلطو فيه، راهم يعرفوا كاع الجماعة اللي مولفين يحضروا ال live تاعي. نجيبو سطل اللي مولفين نخلطو فيه كالعادة، نجيبو ميطرة، هذيك هي. نجو لهنايا عند البتية، بتية راهم يعرفوا البتية المتابعين. خوتي ما تنساوش برك ديروا اشتراك و like. بسم الله. نديرو 8 كيما موالف، 8 متر غادي نسموها عندنا المتر. المهم بسم الله، نديرو 8، واحد، زوج. موالف نديرو الماء هو الاول خوتي، اليوم ما درناش. زوج خوتي. هذه نخالة، هذه نخالة وشعير كيما راكم تشوفوا خوتي. مش عارف اذا راه تبان لكم ولا ما تبان لكمش. بسم الله. درنا زوج، هذه ثلاثة، هذه ربعة، هذه خمسة، هذه ستة، هذه سبعة، هذه ثمانية خوتي. دوكا نغطو هذه، نرجعوها كيما كانت باش كي تصب النو ما تبلش هذه وتفسد النخالة، ما تفسدش، ديما نغطوها كيما. دركا نجيبو الماء خوتي، نديرو متر ونص خوتي، متر ونص. بسم الله. ايوا ايه درنا 2 متر خوتي، معليش. هنا نجيو لعملية الخلط خوتي. مولف ندير الماء هو الاول، دركا ما درتش هو الاول خوتي، ايه معليش. مولف نديرو هو لتحت باش كاع يتبل خوتي كاع، باش كيما هكا دوكا تهز من تحت تلقاه موش مخلط خوتي. تسمعو فيا خوتي، شوية المرض مأثر عليا شوية، ايه الحمد لله. خلطوه خلطوه مليح خوتي، كي شغل راك تفلي في العيش كما يقولوا، الله شي يقولوا الناس اللي موالفة تعدل العيش طعام. هنايا نجيبو الميطرة خوتي باش ندخلو للمعيز نمدو لهم. بسم الله. حنا ندخلو للمعيز، بسم الله. الدخلة الأسطورية. بسم الله. نعطو الجديان قبل، هما الأولين نعطوهم 4 متر. رجعوا الباب هنا باش ما يخرجوش، رجعوا الباب باش ما يخرجوش خوتي. نروح للجديان. بسم الله ما شاء الله. هم جاو يجروا خوتي، شو هم جاو يجروا خوتي. مش مشي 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 راسك. هذه تبغي تاكل في يدي خوتي. مشي هزي راسك مشي در خوتي. هذه وحدة، هذو زوج نديرهم من خوتي باش يقدروا ياكلوا. هذه بسم الله نزيدو لهم ثلاثة منا. هادو جديان خلاص خوتي، 4 متر هذيك يكفوهم. الماء مازال ناقص، نمدو المعيز الماء هكا، ومن بعد ندو لهادو الماء خوتي، نصبصو شوية. من بعد تجينا سهلة خوتي باش ما ندخلوش شمش. بسم الله نديرو المعيز خوتي. كملنا مع جديا، نديرو لهذا الاولين قبل هذاك اللي راهو مربوط باش ما يروحولوش، ونديرو كل وحده وحدها باش ما يدابزوش. بسم الله. نديرو لهذاك. نديرو لهذا ما يترامس. نديرو لهذه. درنا له زوج ماتر ما يترامس، هذيك هي تكفيه. الاخرين كل وحده تدي ما يطرا. بسم الله نديرو الاخر، نديرو المعيز. شوف خوتي هذوك رايحين ياكلوا معاه. شوف هذاك مربوط normalement ياكل وحده. نديرو لهادو هنايا. بسم الله. انا درت لكم من هنا بصح مش عارف علاه جايين. لو كان نديرو لهم ما خوتي، لو كان نجيبو الماء خوتي. دوكا نروحو للجديان خاوتي نديرو لهم الماء. نزيدوهم نقول له داخل، زيدو هذا وقول له واحد اخر. هنايا خلاص كملنا خوتي، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا لايك وتعليق زين، والسلام عليكم.